السلام عليكم، كيفكم أحبابي؟ شو أخباركم؟ إن شاء الله بخير. أحبابي، اليوم بدنا نعمل أكلة صفيحة بعجين. اليوم عندي هون كيلو بصل، وكيلو لحمة، وكيلو بندورة مقشرة، وبقدونس، وقرن فلفل، والبهارات السبعة، وشوية فلفل. هون عندي شوية دبس رمان وملح. وهلا احبابي، بعد ما فرمتها بدي طبقها للحمة. هلا هون عندي البهارات مثل ما قلت لكم، لا تاخذونا. هون عندي نص كيلو بصل، ما كيلو ونص، والبندورات واللحمة شايفين. هلا برش زيت حرام هيك، هلا وهيك. وهون عندي فنجان ربعه دبس رمان. وهلا 3 معالق ملح. هاي معلقة، وهاي التاني. وهيك بكون حطيت له اللحمة البهارات. هلا بس بدي اتبله. وهلا احبابي بدي احط معلقة سمنة وفنجان زيت وبدي اخدهم على الفران. هلا احبابي بنحرك. هلا احبابي بدي اعمل كمان صفيحة بدبس رمان وطحينة. هلا هون بدي لكم المكونات. عندي طحينة ولبن كاسة كبيرة 250 جرام، وعندي معلقة فلفل، ومعلقة بهارات السبعة، نص كاس دبس رمان. هون هلا بدي احط 3 معالق ملح. اول شي بحط طحينة، 4 معالق طحينة. هاي معلقة. ثاني وهاي الثالثة. وهاي الرابعة. مسكرة. وهلا بدنا نحط البهارات. وطاسة اللبن، هيك نعمل. وهلا بدي احط الدبس رمان. وهلا الملح. هاي معلقة. هاي الثاني. هاي الثالثة. هلا حبايبي بدنا نحرك. بس ننزل طحينة. وهلا بنحرك. وهلا احبابي هون ضفت عندي معلقة سمنة وفنجان سميد فرخة، مشان ما اللحمة ما تكش عندي. بحطه مشان ما تكش. وهلا برشه، وشوية زيت رشة هيك. وهلا بدنا نحرك. طبقها وجهزها وباخدها على الفران.
وهلا أحبابي هاي الكمية طلعت عنده، هاي بخضرة وهاي بالطحينة ودبس رمان. هلا جهزة وكل شي، بدي بس اخذهم على الفرن هلا وبرجع لكم بس رجعتهم. وهلا أحبابي وصلت الطلبية من عند الفران، وهاي عنده هاي بخضرة، هون عنده طحينة ودبس رمان. هيك هو شكله بشهي عن جد، وهاي شكله بشهي. وهلا بس صار مرحلة التقديم بصور لكم. وهلا أحبابي هاي تقديم السفرة بتشهي عن جد، ما ذكرتكم برمضان هاي السفرة. وهلا انا اجيكم قلبة الكبة، كمان عملنا كبة. وهاي العزيمة لولادة اختي، عملنا لها عزيمة لانه ولدت. وهاي منظرة وهلا بدنا ندوق. بسم الله. والبدر يحكي ما سناء فاقه إلا ضياء الخاتمات محيرا. الخاتمات بنور ربي أنجم ونقاؤهن من الأديم تحدرا. أنعم بثانية تسامى ذكرها بالخاتمات فحق أن تتصدرا. فلابنة التحفيظ أسمى منزل وتظل بالقرآن عزا يشترى. أبنية التحفيظ أنت قدوة فبقلبك القرآن